السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا صوفيا توجه رسالة قوية جدا لما شاكرة، وتطلب منه طلب معين. تعالوا مع بعض نشوف صوفيا شو طلبت من مشاكرة، وما هي الوقفة التي سوف تنظمها أمام الفيفا. هيا بنا نسمع ماذا تقول، هذا أفضل لنا. أتمنى من أخواني وأخواتي وضع اللايك والاشتراك في القناة، ويلا مع بعض يلا نشوف صوفيا شو حكت. انا حقرتونا، وحنا ال problème تاعنا تشوف كيما يقول لك بشيشتنا مالحة، حقرونا. حنا اليوم جاو طاحوا عندنا، ماناش طالقين، تعطيونا الماتش تاعنا. حد ما قال لحد روح نلعبنا la coupe du monde، هذا اذا كانت la coupe du monde كاين، اذا اداه شرط، وليت القراية تاعي، اذا اداه شرط، اذا توفرت هذه الشروط اللهم بارك، اذا ما كانش. اما كي نزيد نروح نطلع ليون ان شاء الله، نديروا وقفه. درت نداء للجماعة، راح ننظموا وقفه قدام الفيفا، راح نجيبوا à peu près la date وقت راح يمدونا à peu près، je suis pas sûr وقت راح يمدونا la réponse. ان شاء الله نوقفوا لهم قدام الفيفا كيما la dernière fois à Zurich. اما خويا مشاكره، انني قلت لك مشاكره، قلنا لك ما تحلفش على المصحف، و même عندك الحق ما تحلفش على المصحف وما تمدش les dates. دركا اذا انا نزيد نصبر، قال لك يستناو 8 خير من اللي يقطع للياس. انا نزيد نصبر، عطاوني الماتش تاعي ورحت qualifié ت la coupe du monde، اللهم بارك، او ما يبيبليش. قال لك باللي c'est bon، ما كاش la publication، ما كاش la coupe du monde pour l'Algérie. انا نقول لك مشاكره، راني جايتك حتى لباري وباري زوريخ. انا اقسم بالله العظيم نروحوا قدام الفيفا وتطلع كلش، حتى وما عندكش حاجة كبيرة صح تفضحهم، دبر راسك تفضحهم بالتي هي احسن. ربي يسهل عليك، افضح واش تسنى. نزيدو نصبروا، معليش نزيد انا نصبر، معليش رانا le 7، نزيد نصبر، انا قادر نصبر حتى le 18 نوفمبر الى ما تغيرش العالم. ثانيا راح نقصف القنوات العار والاستحمار، وعلى راسها قناة الهداف والنهار. الهداف رحت قال لك باش نديروا manifestation، قال لك ماشي وقتها، لازم لك l'autorisation. وما تنساوش ثاني نعطيكم نقطة باش تعرفوا انتم راكم تقولوا بلي على بالكم بلي هنا في الجزائر في 1 نوفمبر ان شاء الله راح تكون الجامعة العربية باذن الله، ان شاء الله كل الرؤساء والملوك راهم جايين، وكاين surprise، كاين زوج قادات في العالم. يا ربي ان شاء الله الجزائر تكون منطلق، نقطة الانطلاق في السلم في العالم. راهم جايين زوج قادات ان شاء الله يكونوا ضيوف الشرف، وإلا جاونا والله العظيم غير حنا هما ماشي حماة الوطن، حماة العالم، فهمتوا؟ عندها دور كبير. انت وانا على بالك باللي يخطوا هذو رجال خفاء. الجامعة العربية درناها 1 نوفمبر ماشي par hasard، عندنا le premier و le deux ان شاء الله رايحين يحضروا كاع باذن الله، و ça casse و ça passe، ونكونوا ان شاء الله تفاؤل خير، وان شاء الله نكونوا بقعة تاع خير منها ينطلق. اللهم بارك. ما كانش الهربه للجزائر، والله اللي راكم ثم غير هربوا. قال لي السيد، قال لي راح لي déclarer la guerre troisième guerre mondiale، قلت له انا خويا راني في الجزائر، راني قاعدة وخلاص، فهمتوا؟ وجه خير. والله نهضر معكم sérieux باش parce que الناس سقساوتني، انا عطيتكم المعلومات وانتم خدموا مخكم. الا عطاونا ال cassette vidéo تاعنا اللي راهي ب les preuves عند les services français، نقولها ونعاودها بلا ما يديروا لنا شروط. حنا باش نركعوا للصهاينه ونبيعوا اولى القبلتين وثالث الحرمين، حنا ماناش خوانه، فهمتوا؟ حنا ماناش خوانه كيما المخزن. المخزن سبحان الله، التريكو تاع اديداس داروا عليه يوم القيامة. يا اخي نجاوبوكم، الاخصائيين نجاوبوكم، وحنا شفنا في التاريخ باللي هذاك الزليج جاي من تلمسان ومن مدينة ندرومه بالضبط، وحكيت مع ناس ندرومه ونتاع ندرومه جبدوا لي التاريخ، قالوا لي بلي صوفيا ناس سمعوني اخي واحد ال village تماك، ناس قالوا لي صوفيا بالذات الناظور كان عطى ربي وكان جا الدنيا وكاين الناظور تاعنا. ما راكم انتم اهل المخزن والخونه اللي راكم بايعين القضية الفلسطينية، حنا ما نبيعو ما نشرو، حنا مادام مع الله ومع الرسول الله صلى الله عليه وسلم اولى القبلتين وثالث حرمين، حنا ان شاء الله ربي ينصرنا على اعدائنا، فهمتوا؟ ما لقيتو ما ديروا، رحتوا حبطتوا المستوى، قلتوا حمود تاعنا، بقاو نبحوا كي الكلاب في التيك توك. انا ما عنديش تيك توك، جماعة راهم يقولوا لي صوفيا عندك تيك توك، انا ما عنديش. اللي راهم يديروا في التيك توك ربي يسهل عليهم، انا ما ندخلش في التيك توك parce que هكذا انا ما نبيع ما نشري، فهمتوا؟ انا عندي الفيسبوك تاعي، كي تلقاو الفيسبوك تاعي اعرفوا باللي bloqué، اعرفوا باللي داروا لنا signal، وماذا بكم تبارطاجيو. نروح الانستغرام عندي شوية، فهمتوا؟ وجوه الخير، حنا ما نبيعو ما نشرو. حنا المهم انا صح، انا نشهد على حاجه، اقسم بالله وندير لهم التحيه. المخزن شوف، راح ندير لك تحيه بصح ما بالكش تاعش، والله غير التحية نديرها لك كيما تحب. نستعرف بكم vraiment، اللي واحد ما يقدر ينافسكم في العالم، انكم وكر للدعاره. ثم هما مادام pour le moment راهي تفرح الفريق الوطني، تفرح بالك الشعب الجزائري، ودخلت له هذيك الفرحة شوية ينساه مومو. حنا كان عطا ربي كون رانا دايرينها نزهه برك، ما واش عندك راح دير ولا راح تفرج l'équipe nationale، بصح الله غالب حنا الفريق الوطني مشينا في الدم، فهمت؟ هذو اللي رخصون باش ما نديركمش publicité. اما هذوك اللي راهم برا، surtout هذاك الكلب تاع اللي فيناك وهذاك اللي يروح يخدم ما يخدمش السني، هذاك وسموه يا ربي شوبير ولا شوبير ولا مش عارف، هذاك راس البغل هذا. بصح انا قلت لكم والله العظيم الى يومنا هذا مازالوا الخونه. اما زفزاف انت، انا واش نهضر معاك؟ نهضر معاك techniquement et footballistiquement. هذا المشكل تاع les terrains، انتم مازال ما فهمتوش باللي les terrains تاعنا اللي راهم واجدين. bien sûr واجدين، واجدين من ناحية l'esthétique، c'est-à-dire المركب شباب، كاين les sièges، كاين مرافق. صح فيه صح في ال gazon. المشكل في الجزائر في les terrains تاعنا ال gazon، ال gazon اللي راكم كليتو له راسو دراهم الدوله. الدولة سخرت ملايير الممليره كيما هذا من 2002، من 2002، 20 سنه، مازال ما كانش، مازال ما جاش هذا stade. et encore دوك نشوفوا راكم تقولوا ان شاء الله راه يكون. انا نحكمك على لسانكم، راكم قلتوا يكون واجد نوفمبر. le problème كي تحطوا ال gazon c'est bien، بصح l'entretien هو المشكل، هو l'entretien. احنا واش صاير في الجزائر؟ ما كانش موراها l'entretien، التسيير ما كانش. قال دشن اليوم هذه المدرسة وخلي عليها، l'entretien وراه لازم لك une entreprise. وعندنا les ingénieurs تاعنا، عندنا les ingénieurs تاعنا، بالك تقولوا ما عندناش. عندنا des grands ingénieurs في ingénieurs en agronomie، des spécialistes. عندنا واحد من العلمه اللي يخدم ال tapis تاع في الدوبي تاع تشاكر، راني على بالي parce que راني نتبع، فهمتوا؟ سما انت زفزاف الا ما وفرتش هذا les stades الستة هادو، la CHAN déjà راح نعطوا لك الوقت لطوني DTN. مش عارف رحت هضرت على غوركوف alors عندنا في الجزائر même il sera encadré، ما عنده l'expérience، même il sera encadré par شيخ سعدان ولا سحق معلومات. كما قال لي الشيخ سعدان، انا قال لي الشيخ سعدان ما نجيش en tant que DTN، بصح قال لي انا يسقسيوني نعطي لهم des conseils avec plaisir. بلادي دائما فوق راسي، تاج فوق راسي. DTN manager، قلنا لك جيب هذاك بن تاع اللي دار اللي يحكم le pôle تاع ال football féminin. يعني قلت لك انا هذيك خطره pôle féminin، en même temps يحكم le pôle féminin، en même temps l'entraîneur تاع l'équipe nationale féminine، باش ما تخسروش دراهم، فهمتوا؟ ال manager انا واش راني نشوف؟ انا واش شفت dernièrement؟ شفت باللي بالماضي مع امين لابدي هكذا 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 مرتاح معاه، ديرا يقول امين لابدي ما كانش ولا شكون يجي manager. حاليا واش عندنا حنايا؟ يدير امين لابدي باش على الاقل، parce que راهي فوضى كبيرة في la fédération. هم رايحين كاع يستقيلون. هو تاع البرج هذاك، هاو درك راح يفوت لك هذاك تاعهم البواقي قوجي وش مش عارف سموه. هم رايحين كاع، le bureau تاعك il est démissionnaire parce que toi c'est-à-dire تشاك يمدوا اشري فيزا وما تجيش حارك، parce que يغيظوني مواليكم ماشي نتوما، وتما ياكلكم الحوت وتحبس après بينك وبين مولاك، بصح يماك وباباك وفاميلتك يقدروا يبقاو يتعذبوا. وزيد نهضر على الجماعة هذوك، ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم، parce que راكم تدوا في الذنوب وراكم مانيش عارف راكم اباء ولا امهات. normalement اذا كان اب ولا ام.